الو، مساء الخير والعافيه. دوم طالعه اليوم. مساء النور، هلا. اهلا وسهلا. كلها على مودك نسيت. الله اكرم اجمعين، ينعاد علينا وعليكم بالسلامه. يا كاميرا مال من؟ okay. منو يعني؟ بالختم الاخضر. بالكرسي الاخضر؟ زين، ليش مستعجل؟ نريد نتعرف عليك. بالختم الاخضر. من وين؟ شنو يقول؟ شو يقول؟ انا سمعت كرسي اخضر. منو يعني؟ نتعرف بحضرتك؟ احمد، انا اسمي احمد عماد من بغداد. احمد عماد من بغداد، من يا منطقة؟ سولف شوية، ليش دعوه هيك متشنج؟ من بلديات. بلديات، بلديات جيران خالد. من الجواب بالختم الاخضر. بالشنو الاخضر؟ الختم الاخضر، الاخضر. خشن؟ الختم، الختم. خشن؟ والله ايش عندك ويا خشوم؟ حتى تقول لي خشن؟ ما جاي اقول لك خشن. شنو ولا؟ ختم. ختم؟ اخو التؤم ختم. ختم؟ اي ختم، اي صح اي. وين اكو ختم؟ وين؟ ما عندنا ختم والله. وين قصدك وين؟ يعني شيء شنو ينوكل ينشرب؟ بالختم الاخضر، بالختم الاخضر يا اخي. يا اخويا يا ختم، ما عندي ختم لا والله. لا، يقول بالخشم الاخضر. يا خشم الاخضر. حتى انا خشم احمر. انا خشم كبير. وين الخشم؟ تعال احكي لي الختم وين؟ بالتخم، بالتخم، بالتخم. بالخشب الاخضر. لحظة لحظة، لا لا، بالتخم الاخضر. يعني انت صار لك ساعة بدك تعنسها؟ يعني الكلمة سحقتها؟ الختم ما الختم، انت تقول التخم. سحقتها شعري. يا اكو واحد يسحق مرة واحدة، مو صار لك ساعة، هاي مو سحقة، هاي علشة، هاي علشتها ونبيتها. يلا غلس بالختم. لا، قال تخم الاخضر، يا هو اليمنى لو اليسرى؟ الاخضر. اليمنى لو اليسرى؟ ثواني بالله. اليمنى لو اليسرى؟ اليسرى، اليسرى. هذا يسرى. اي اليسرى. خاف هو يشوفه يمنى. هذا؟ اي. ماكوش بالختم، ماكو. ما اعرف. بالكرسي، يعني بالكرسي. ماكو والله تحت. يعني قصدك جوا هيك ببطنه؟ باليسرى، يعني باليسرى جوا ببطنه. هذا غير قصده هذا، مو هو دا يشوفه. لا لا، هاي السوالف مالتنا. من اللي هذا قال باليمنى، قصد اليسرى. قومي جيبي ذاك هنا، هذا هنا. قومي قومي والله، قومي قومي، تعال تعال شيل شيل. بعش انا بديتي ما شايله. اوف انا شيل واحد. okay. بهذا يعني يلا مخرب بهيجة. بهذا؟ هذا؟ بالتخم الاخضر. اي هذا غير هذا؟ هسه يا هو التخم الاخضر اللي بيهم. هذا غير انا يمه اني؟ لو هذا اللي انا قاعد عليه. دا يشوفنا. يا هو. ترى تعبتني. تعبني والله. الكرسي الايسر عندي. هذا الايسر، هذا؟ اي هذا الايسر. ها قدامكم. ماكو. كلش. مو هذا. شنو مو هذا؟ ذاك؟ اي ذاك عين الراس فيك. اقول لك ذاك. تعال جيبي. اكو فرصة ثانية؟ اوقف، خل شو اسمه حتى اوديك على ذاك. هسه شنو؟ هسه بهذا؟ بهذا؟ يعني اي بهذا، بهذا. ماكو. ورا اللوحة الخضراء، يعني ورا اللوحة الخضراء، ورا سيف. هاشم. وقلنا بالكرسي. هي فرصة، آخر فرصة، يلا. يلا. ورا اللوحة، ورا سيف. خضراء ورا سيف، سيف. ماكو. ماكو؟ ماكو والله. تاخذ مكياج للاهل؟ اعطيك هدية؟ هدية انطيك؟ والله هاي والله تشوف شنو. لا تضوج حموده وشهاب قلبي حبيبتي، لا تضوج، يعني هي لعبه ترى ودا نتونس. يلا هاي اشكرك. با حمودي ما دام انت ضجت راح اعطيك باكجات اثنين. كوب جيبها، رجعها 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 رجعها، صار ساعة انقل بالغراض. بس بهيجي ليش مصدومة؟ ابدا انتظر النهاية. لا صدق شو انت ما تفاعلتي يعني. لا نتونس ترى نحشش، كراسي ما بين هدا اثنين ترى عادي يعني.